عرف الإنسان القتل بعد مدة قصيرة من وجوده على الأرض، بس معرفش استخدام الفاس كسلاح للقتل إلا سنة 1209. وهنا بيبدأ تاريخ دموي بين الإنسان وأداة حد ما كانش دورها القتل، لكن الشر أحيانا بيكون مبدع. النهاردة هنكلمكم عن واحدة من أغرب وأبشع الجرائم اللي كان الفاس سلاحها. بس هل يا ترى دي كل الحقيقة ولا الشر اللي مساحته للإبداع؟ واسمعني. سنة 1209 اتسجل أول جريمة قتل بالفاس لما اتقتل وينو فون رهرباتش في مبارزة ضد ويكبرت اللي كان واحد من الفرسان وقتها، والسبب كان غير معروف. ومن بعدها قدر التاريخ إن هو يسجل مئات من جرائم القتل بالفاس اللي كان آخرهم سنة 2015 على يد هنري فان بير اللي قتل عيلته كلها وحاول يقتل أخته الصغيرة، لكن لحسن الحظ إنها قدرت تنجو منه. وما بين كل الجرائم دي كان في جريمة واحدة قدرت تلفت الانتباه، وهي موضوع حلقة النهاردة، ليزي بوردن. قصتنا بتبدأ في منزل السيد بوردن، واحد من أنجح رجال الأعمال في ولاية ماساتشوستس الأمريكية. أندرو بوردن كان بيسكن معاه بناته من زوجته الأولى المتوفية ليزي وإيما، وزوجته التانية آبي بوردن، والخادمة الأيرلندية ماجي، وكان بيزورهم دايما جون موريس خال ليزي وإيما. في يوم 4 أغسطس 1892 خرج بوردن وجون بعد الفطار، وأمرت آبي الخدامة بتنظيف الشبابيك الخارجية للبيت. وفي اليوم ده إيما كانت بتزور صديقتها برا المدينة، وفي تمام الساعة 10 رجع السيد بوردن وقابلته ليزي وأخبرته إن زوجته خرجت بعد ما وصلها رسالة من أحد أصدقائها. بعدها ارتاح السيد بوردن على كنبة في غرفة الاستقبال، وكانت ماجي انتهت من التنظيف وطلعت غرفتها ترتاح شوية، لكن مع دقات الساعة 11 بتصحى على صوت صريخ ليزي اللي جاي من تحت. نزلت ماجي بسرعة عشان تشوف السيد بوردن وهو نايم على الكنبة وراسه مهشمة لدرجة إن عيونه خرجت من مكانها، وليزي كانت واقفة قدامه. على طول اتجمعوا الجيران، بعدها طلعوا يكتشفوا جثة السيدة بوردن في الدور التاني اللي كانت في غرفتها ومقتولة بنفس الطريقة. في أسرع وقت جت الشرطة مكان الحادث علشان يكتشفوا إن آبي بوردن اتقتلت الأول بفاس صغير من ورا ظهرها، وكانت الساعة 9:30، لكن السيد بوردن اتقتل الساعة 10:30. وأثناء التفتيش قدروا إن هم يلاقوا راس الفاس في موقد الفحم، لكن ما قدروش يوصلوا لمقبض الفاس، وبكده ملقوش أي بصمات للجريمة، وكمان ملقوش أي أثر لأي هدوم ملطخة بالدم. لكن وفقا لأحد شهود العيان اللي كان جارهم قال إنه شاف ليزي وهي بتقطع وبتحرق أحد ملابس النوم بحجة إنها ما بقتش نافعة. بعد أسبوع من الجريمة تم القبض على ليزي، لكن تم تبرئتها بعد محاكمة صغيرة لعدم كفاية الأدلة ولعدم وجود دليل واحد مادي حتى. ولحد دلوقتي فضلت القضية من غير حل، لكن لسه الشك بيحمل احتمالين. الاحتمال الأول إن ليزي ارتكبت الجريمة بمساعدة ماجي، وده طبعا مقابل المال، وده كان أكثر إقناع للناس لدرجة إنه طلع عليها أغنية للأطفال وقتها. والشكوك اللي أدت للاحتمال ده إن آبي بوردن كانت بتعامل ماجي معاملة سيئة، وإن ماجي شهدت بإنها وقت الحادثة ما كانتش نايمة قوي، وبالرغم من ده ما سمعتش صوت الخبط اللي في الدور اللي تحتها.
وكمان بخل السيد بوردن على بناته، برغم إن وقت وفاته ثروته كانت بتساوي 10 مليون دولار حالياً. كانت ليزي وأختها مش راضيين عن حياتهم في بيتهم القديم، وكانوا دايماً بيلحوا عليه إنهم يتنقلوا لبيت جديد، لكنه دايماً كان بيرفض. وكمان السيد بوردن سجل المنزل باسم زوجته التانية، وعلى الرغم من إنه اشترى لكل واحدة من بناته منزل بنفس القيمة، لكن ده ما قللش الغضب عندهم. ده غير إنه وصل للبنتين إن والدهم ناوي يغير وصيته، واللي كان بموجبها إنه هيترك ليهم كل ثروته، وإنه ناوي يشرك زوجته التانية في الميراث. ده غير شهادة الصيدلي إن ليزي كانت بتحاول تشتري سم قبل الحادثة بأيام، وإن ليزي برضو كانت مع إما خارج المدينة وقت الحادثة، لكن فجأة قطعت أجازتها ورجعت البيت بدون سبب. وبعد أسبوعين من الحادث ليزي وإما انتقلوا لبيت فخم جدا في حي غني. وبكده نكون وصلنا للاحتمال التاني، وإن جون موريس خال ليزي وإما هو القاتل، لأنه كان مختفي تماما طول مدة الجرايم من الساعة 9 لحد الساعة 12. ولما اتسأل في المحكمة قال إنه كان بيزور قريب ليه مريض، وكان رايح برفقة طبيب في المدينة، لكن الطبيب أصلا كان وقتها مع الشرطة في مكان الجريمة. ده غير انحيازه لزوجة السيد بوردن ومحاولة إقناعه بتسجيل المزرعة باسمها، لأنها كانت وعدته بتعيينه وكيل عليها. وكمان كان بيشتغل جزار. ده غير شهادة ليزي إن جون على علم بالوصية اللي باباها كتبها لهم. لكن في النهاية نقدر نقول إن القضية غريبة من أول تنفيذها لحد نهاية التحقيق فيها. ولكن الأكيد إن أثر الضرب اللي اتساب في جمجمة السيد والسيدة بوردن المحطمين بيدل إن القاتل دوافعه كانت مليانة عاطفة. ولكن لحد دلوقتي القضية ملهاش حل. تفتكروا مين هو القاتل؟ ليزي بوردن فعلا ولا جون موريس؟ ساعدونا نكشف في الحقيقة كاملة، وشاركونا برأيكم في الكومنتس، واشتركوا في القناة وفعلوا جرس التنبيهات عشان يوصل لكم كل جديد.